كبيده خصني وحده من هادي. Oh my God، ما بقيتيش سناء شيك شوب. اختي انا ماشي من النوع اللي كن consommer المحتوى ديال شيك شوب، ما كن consommer هاش وما كيعجبنيش المحتوى ديالها. شفتو في الماضي، المحتوى ديالها كله اشهارات، والطريقة ديالها في الاشهارات ما كتعجبنيش، كتجيني عشوائية بزاف وما كن consommer هاش الصراحه. وكنظن حتى هاد ال génération ديال دابا ما كي consommer وهاش. هي كي consommer وها بزاف الناس الكبار، والناس الكبار راه ما راه اللي معاهم الصرف هما ال génération الصغيره، اما الكبار راهم كبار. شنو رايك في المحتوى ديال لمياء؟ ما كنعرفهاش اختي. ساره بغيت نصحاح، واخا نحاول ولكن والو، ما كيتزاد فيا والو. والله اختي ما عرفتش، كنظن الا بغيتي تصحاحي. لمياء بالغالي ما كنعرفهاش اختي. ساره شنو رايك في كيراستاس ديال الشعر؟ ما كنستعملهاش، كيشكروها الناس بزاف ولكن انا عمرني استعملت. الا ما خفت نكذب، شحال هادي في 2023 كنت شريت الشامبوان ديالهم، تسالى ليا وما عاودتش شريته، حيت انا كيعجبني دائما ننوع، mais انا ما عمرني زعما استعملتها وت concentr يت معاها. كاين بنات كيستعملوا هاد كيراستاس وكيشكروها بزاف. ويلي ويلي، ولدي كيغوت، راه معاه صاحبتي، ولكن فاش كيفيقوا ما كيشوفنيش ما كيحملش راسو. فريميجا اختي ما كن consommer هاش، كطلع ليا في التيك توك، ما كن consommer ش المحتوى ديالها، ماشي من المعجبين ديال المحتوى ديالها. كاين الناس اللي كتعجبهم les scènes. السلام ساره، اسم السيروم ديال الوجه ال rose؟ ماشي سيروم، هذاك كريمة من ميدي كيوب، واقيلا سميتها بي دي ار ان، بي دي ار ان. اش بقيتيش كديري اليوتيوب؟ ما عنديش اليوتيوب. كيقولوا لي الناس رجعي ديري اليوتيوب، خفت نديرو ما يدخلوش يتفرجوا فيا الناس وصدق ما مصوره لا درهم لا جوج، خاسرة غير الوقت. كذبش عليكم، كرهتش ندير اليوتيوب ونرجع ندخل منه 2 3 4 5 المليون في الشهر. Oh my God، خفت. هي خصني نجرب الصراحه، نجرب، ما تعرفوا يصدق لي هاد الخطرة اللي درت محتوى زوين ونزعم راجلي يبان معايا في اليوتيوب. ما يبغيش يبان معايا، المشكلة ما كيبغيش، كيقول لي لا. ما عرفتش واش كيكذب عليا ولا بصح كيبغي زعما يقنعني. كيقول لي لا انا ما بغيتش نبان حيت الا بنا غادي نتفارقوا. كيقول لي انا خايف اني انا وياك نتفارقوا. مسكين خايف، علاش خايف من اننا نتفارقوا؟ الله اعلم. كيقول لي اما انا من غدا نبان معاك، قال لي ولكن الا بنت معاك ما غاديش نبقاو نعيشوا اللحظه، لحظة واحدة ما نبقاوش نعيشوها سعداء. قال لي عليها ما كنبغيش نبان معاك. قال لي تخيلي انت غير كت partager شي غير كتهضري عليا كنقرب لها انا وياك، عساك نولي نبان معاك في الستوريات وفي الفيديوهات وندير معاك اليوتيوب. قال لي صافي، قال لي العين راه حق، وفعلا العين حق. قلت له غير قول الصراحة انت ما راضيش تبان معايا. قال لي بزاف عليك، قال لي كون ما كنتش راضي كاع ما نتزوج بك. قال لي انا واخا يقول عليك العالم اللي قال عليك، انت في عينيا حاجة اخرى، عمر شي حد ما يقدر يبدل الصورة ديالك في عينيا. هكا قال لي. قلت له بصح واخا كيهضروا فيا الناس؟ قال لي ما على باليش بهم. قال لي انا ديتك فاش كان العالم كله ضدك، قال لي ديتك وتزوجت بيك فاش كان المغرب والجزائر وتونس كلهم ضدك وكيسبوك وكيعايروك وكيحطوه لك في الجروبات. قال لي انا كنت معاك وتزوجت بك وبغيتك. قال لي ما كيهمنيش شنو كيقولوا عليك الناس. مسكين ما كنثيقش به واخا هكاك، ما عرفتش علاش، واخا يقول لي قال لي ما كنثيقش به. يكون كيكذب ياك الكبيدات، كيبغي يثبتني وصافي. كيبغي يثبت فيا. نتوما شنو بان لكم؟ انت كتهضري عليه، خليني نهضر عليه، مالي ياك؟ ما كنهضرش في راجلك كنهضر في راجلي، ما كنهضرش في صاحبك تنهضر في صاحبي، ما تنهضرش في جمك تنهضر في جمي. وختي ديها في راسك. شنو بان لكم؟ نثيق به؟ بصح يا نتوما مدلولات، انا الا ثقت به غادي نولي مدلوله. الراجل ما عمرك تثقي به، الراجل واخا يقول لك غدا العيد قولي له غير واخا تكون غدا العيد. انا كيقول لي كنبغيك وما كنثيقش به كيبغيني الصراحة، كنقول له انت غير اسكت، تبقاش تقول لي كنبغيك. سبحان الله ما كنبغيش نتيق انه كيبغيني، حيت une fois غنتيق انه كيبغيني غادي نطيح، غنولي ماشي question ديال نولي مدلوله، لا. ماشي غادي نولي مدلوله، غادي نولي مقعوره، غنولي نحبو بلا قياس. مع حنا العيالات يا خص غادي يدير لينا هكا كنديرو ها، خص غادي يدير لينا هكا كنديرو ها، خص غادي يدير لينا هكا كنديرو ها. نا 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 نا. دائما كنحاول نكذب كاع داكشي اللي كيقول لي واخا هو بصح، باش ما نتحلش. الا تحليت غادي يطلع معايا القالب ديال السكر، القالب ديال السكر قدو قد البرج خليفة في الطول. من الاحسن دائما كنكذب داكشي اللي تيقول لي، تنقول له ايه كتبغيني واخ. انت القدوة ديالي في الحياة. شكرا اختي شيماء، عندك الحق. وياه اختي من الصباح نتوما كتجبدوا ليا طالوني، انا طالوني ما غاداش نهضر فيه. OK، هضرت لكم فيه شحال هادي وعطيت الراي ديالي فيه، انا ما غاداش نرجع نهضر فيه. ما بقى بيني وبينه غير الخير والاحسان. عمرني نرجع نكون الصديقة ديالو، عمر ما ترجع تجمعني به شي حاجة. حيت هذاك الانسان انا une fois شي حد كيسب ليا ولادي كنبقاش نحملو. هذاك الانسان سب ليا بنتي وسب ليا ولدي وهو مازال في كرشي، ودابا راه نادم وباغي يرجع يتصالح معايا. انا ما نتصالحش معاك. فين كنتي كتفكر ملي سبيتي ليا وليداتي ونعتيهم بولاد الحرام؟ على الزعمه. وشكون اللي نعت ليا ولادي بولاد الحرام؟ واحد الانسان اللي ما خلى ما دار في الفحشاء والمنكر. تخيلوا معايا شكون كينعت لك ولادك بولاد الحرام؟ واحد الانسان اللي الله يغفر ليه ويغفر لنا جميعا. كون سبيتيني انا ونعتيني بالفعل التاركه الدايرة، كون سلطتي عليا جميع التالفات وكنت نسمح ليك. بالحق تسبي ليا ولادي تقول عليهم ولاد الحرام، زعما انت اللي نفختي فيهم الروح فاش كانوا في كرشي. شكون اللي كينفخ الروح؟ الله عز وجل. ربي نفخ الروح في ولادي ماشي انت باش تجي انت وتسب ليا ولادي. نط انا غلطت، انا درت واحد الغلط كبير، درت واحد الغلط كبير وندمانه عليه. وانا ابر اننا كنا دابزنا انا وياه قبل ما نتزوج، انا كنا دابزنا انا وياه ونضنا كنشروا لبعضياتنا الغسيل في السوشيال ميديا. هادشي داز من بعد، هو قالني وانا قلته، رجعت عاوتاني كان انا اللي جبدته الصراحة باش نض هو سبني الى اخره. انا كان خاصني العصا حيت نط كندافع على واحد السيدة، ما غاديش نقول هي اللي حرشتني عليه حيت انا ما كنرضاش صبعي، انا ماشي باقا صغيرة، واخا هي كانت كتزيد في المزيودات، ولكن المهم الغلط غلطته. انا كبيرة ماشي انا عندي 13 عام 14 عام باش هي يعني هي تمشيني على مزاجها. كان بامكاني تقول لي نوضي معايا طلعي معايا في اللايفات نسبو نديرو نفعلو، نقول لها لا عشان انا عاير السيد تعايرنا انا وياه، حطوا لي وحطيتو له، كل واحد شد طريقه. علاش غنجبدو؟ علاش غنجبد انايا النحل مثلا؟ ولكن لا، انا كان خصني العصا، كان خصني العصا ونوت وكنطلع مع ديك السيدة في اللايفات وكنسبو وكنجبدو وانا ما دار ليا والو. في ديك الوقيته ما كان دار ليا حتى شي حاجة. علاش؟ حيت تبرهيش تخربيق. سمعتوني؟ هذا ما كان، هذا هو الغلط اللي ارتكبت انا. وهو مول العقل، هو راه ماشي عنده 7 سنين، هو راه عنده 40 عام طالع في 50 عام. ما كانش عليه يجبد الدراري الصغار، يقدر يجبدني انا يدير اللي بغا وما يجبدش الاطفال الصغار. هذه هي الحاجة اللي غادي تخليني عمرني ما غادي نغفر له، يغفر له ربي وانا ما نغفرلوش. انا ولادي ماشي لعبه اللي جاي نوض يسبهم. وسبحان الله اللي كيسب هذوك الوليدات كيدفع الثمن غالي، وهو دفع الثمن ماشي غير غالي، غالي بزاف في السوشيال ميديا. علاش؟ كون جبدني غير انا معليش، جبدتي ملائكة في كتافهم الله عز وجل ماشي انا. ايوا الله يسهل عليا وعليها اختي، ما نهضر فيه ما يهضر فيا، دبر راسو. صافي نمشي، قولوا لي بسلامه. داك حميد اللي داك تخور. اولا انا راجلي ما سميتوش حميد، سميتو الحسن. ثاني حاجه، ماشي مشكل، سمعتيني؟ رد البال غير انت ما تخورش. اما راجلي دا لالات البنات، راجلي دا لالات العيالات، شريفه على امك وعلى اختك. انت اللي كتضحك على ولاد الناس، رد البال. زعما الا عايرتي راجلي ولا الا قلتي حميد اللي داك، زعما راه غادي ينوض يطلقني من دابا. ما طلقنيش حتى فاش ما كنتو كتخليو ما تقولوا فيا انا دايرة ال live. صحاب لك غنسى انا دايرة ال live وحامله وكتسبوني وما كتخليوش فيا. عساك دابا اللي كيتبلع على ولاد الناس كيجيب ربي اللي يتبلع عليه. تخافش، الدنيا راها طويله. الدنيا قصيرة ماشي طويله. دابا نشوفو نتايا.